روح خلي ايدك بيد السعوديه، خل تنظف. نظف بلدك، السعودية تنظف العراق من ملالي خميني. من عمايمهم، انعل ابو خميني. لا، بابو زين واللي عبده. نعم، ومشاريع. انا ضايج اليوم ماجد. انا ضايج. لا، وحق حقك. الله. حقك، ما لومك والله. انعل ماله. ابو خميني واللي عبد ماله. خميني ماله. واللي امن خميني. رايك، احنا بلندن قاعدين. إيه. برايك. لا، مو رايي، انا رايي يمشي. يمشي. شكو واحد عايش ببلدان خايسة تحكم العمايم يغار من الشباب الخلايجه. يحسدوهم، يسبوهم. تعرف ليش يسبوهم؟ لان هم عايشين بذله. وهم يصيحون يا حسين ويهات من الذله. يعني لا هم محتفظين بمذهبهم ولا هم عايشين كحياة رفاهية مثل شباب الخليج. فلا سبهم، اسبهم، تغار منه، اطلب منه حذاء تكرم. نظف نفسك اول شيء. إيه. اطلب منه هديه، والله يجيب لك اياها.